مساء الخير، مساء النور، مساء الورد والياسمين. مرحبا بكم معنا في راديو الشمس Algérie. ايوي، انا حاضرين معكم دائما وابدا في كل ايام الاسبوع، مفاجات كبيرة وعديده. راح نكون معكم انا في تنشيط نسرين سماي، والعارضه التقنية رضوان الحياني. Bien sûr، كما عودناكم دائما في يوم الخميس حيكونوا معنا des snapchatteurs، des youtubeurs، des influenceurs اللي يكونوا حاضرين معنا واللي تحبوهم وتموتوا عليهم، les stars ديالكم، باش نجيبوهم هنايا على البلاطو ديالنا، بلاطو راديو شمس Algérie، وحنايا نلبوا لكم الطلب ديالكم. تعرفوا مع بعض على الضيوف ديالنا ومحبي وعشاق ال snapchateur وال instagrameur اللي يقتل بالضحك، صح يقتل بالضحك، واللي نحبوه ونموتوا عليه، ريفكا فاروق بوجميلين، باش ما نغلطش برك. فاروق، ريفكا، مرحبا بك. يسلمك، merci pour l'invitation. ريفكا بجليمي جميلي ميلين، لقبي بوجملين. بوجملين، بوجملين، باش ما نغلطش. والناس اللي راهم يشوفوا فيك باللي عباك راك تبان لهم شوية مهبول هكا بالتليفون. هو وفي للمحبي ومتتبعيه، donc راهو live en même temps معاكم تاعي sur انستغرام. في الانستغرام ديالو، وراهو حاضر معنا ايضا هنايا. حاضر معاكم هنايا، ça fait plaisir. ربي يخليك، يعطيك الصحة على تلبية الدعوه. Merci beaucoup. جا بلا ما يقول لنا ني لا لا راني مشغول والو. Direct قالت لي ارواح، قلت لها راني جاي صح. Même كون بيا لهم جا retard parce que كان راقد. عيطت له على 6:30، قال لي راني جاي من الطريق، هو كان يشخر. عيطت لي، قالت لي واش وين راك؟ قلت راني في الطريق راني جاي. قالت لي j'espère ماكش راقد. على بالي بلي كنت راقد. انا كنت فاتح عين واحدة وبك هكا. Bon، الحق. مرحبا بك رفكا. يسلمك. وان شاء الله ندوزو زوج سوايع مزيانين وهايلين معاك. ان شاء الله زوج سوايع. زوج سوايع. هذا ما كان. هذا ما كان. سيف هشام وحاضر معاك، الصديق ديالك ودوكا حتى زميل في الخدمة ديالك، رفكا ممثل و caméraman aussi، وتعاونوا في الخدمة تاعو، صح؟ Voilà، merci beaucoup على l'invitation. ربي يخليك. انا نخدم مع فاروق des vidéos sur انستا، sur سناب. ربي يخليك، يعطيك الصحة كي جيت. الله يسلمك. مدسي شمس الدين، واللي متحكم في صفحة ميديا ستار في الانستغرام وفي الفيسبوك، دزاير ستار، c'est ça؟ باش ما نغلطش برك. انستغرام وميديا ستار ديزات في الفيسبوك. الله يبارك، مرحبا بك شمسو. اولا نشكرك على الاستضافه، هذا شرف لنا رانا معكم اليوم. ربي يعيشك. ونرحبوا بالضيوف تاعنا، surtout ريفكا. ان شاء الله كبير راح تكون émission صعيبة parce que تشد sérieux معاه. ما تقدرش تشد sérieux. ما تقدرش تشد sérieux، راح نديرو le possible باش ندوزوها. صح. صح.